مطار اسطنبول الجديد. اي بمطار اسطنبول انا، وكانت الرحلة. حبايب شنو اسم ال page؟ اسمه بهارات مجد. ربي يوفقك ويزيدها عليك سيدي. بعد روحي فدوى القلب. كان هاي البهارات اعطوني اياها الي هديه، بس انا قلت لا، خل اوزعها للبنات، لان انا راح يجيني package لامريكا من هناك هو ويدزون لي. بعد هاي حرامات البهارات تظل هنا، خل اوزعها للبنات هدايا ما دام جاي رمضان ويفيدهن البهارات يذكرني بيها، فراح اوزع. اول مرة اشوف بث لك، ايش قد احبك حبيبه قلبي. كل الهلا بيك عزيزتي، يا هلا ومرحبا، هلا بيك عمري. اي فقلت اوزعها لكن قبل لا اسافر. اي اكو بنيه رادت من عندي بنات، اكو بنيه رادت من عندي فيتامين D 3، اكو بنيه رادت فيتامين D 3 بس رادته gummy، gummy يعني علج رادته. هذا بنات هذا شوفوا، ما اعرف وينها، ضاعت مراسلتها مني. هاي كل يوم تاخذ بي 60 وحده، كل يوم تعلس لها وحده، كل يوم تعلن نسبته 5000، كل يوم تعلس لها وحده. هذا طلبتها بنيه مني، ما اعرف من وينها، فاريد تدخل علي. هذا بنات سنتروم، خلي اراويكم. هذا السنتروم خاص بالنساء، هذا women's يعني نساء، هذا خاص بالنساء. هذا شغله مثل شغل ال One Day، شغله مثل شغل ال One Day. خل اراويكم اياه، خل اراويكم اياه. شوفي هذا شنو يستخدم؟ للقلب وللعقل فوق 18، يعني اللي فوق 18 يقدر يشرب من عنده للقوة العقل على مود التركيز، ها، وللعين، للهاي العين، وللعظم، للعظام، عظام يعني للمفاصل، فهذا يفيد. اي يفيد للمفاصل. اللي تريده تدخل على الخاص. هذا هسه اللي عندي هذا بيه 100 حبة، يعني يبقى عندك 3 اشهر ونص. 100 حبة هذا يبقى عندك 3 اشهر ونص، كورس كامل، صحة القلب، صحة العقل، وصحة الجسم، وصحة العظام. هذا كل الزين. اللي تريده خليني اعطيكم سكريني، اللي تريد سكرنه وتدخل على الخاص الطلبة. هذا هذني موجود. شنو اللي موجود؟ الكركمين. اذا هذا يختص بالعقل والقلب والعيون والعظام، فهذا الكركمين يختص بكل شيء، بكل شيء يختص بالمعدة، بالقالون، بالمناعة، بالراس، ألم الشقيقة، بالأمعاء، بالشنو بالله بعد، بالمفاصل، بالمفكات مال الجسم، بالصحة كلها. يعني يفيد الأعمار الكبيرة كل الزين، خو من 50 وفوق راح ترجعين للتعب والمسؤولية، والله يساعدك. يلا خيك، هي هاي الوقت، هي هاي الدنيا، إذا ما تتعب ما تلعب أبد، اتعب تلعب، شو اسوي خيي؟ هاي الله قاسم لنا، هذا شغلنا، إذا ما نشتغل نتمرض. هاي اكو ناس إذا ما تشتغل اي. تتمرض. بنت تسلم عليك بعد روحي، ايش قد عمرك؟ 45 عمري. اي تتمرض، فشو نسوي؟ هاي بعد احنا تعلمنا خيي، تعودنا بعد. ايه فالحمد لله والشكر نقول. اي هذا همه، هذا بيه 90 حبة، هذا هم شغله بعد اضعاف مضاعفة. لك وحشة بعد عيوني، شو اسوي خيي؟ هذا الصبغ اليوم حصرا، اليوم حصرا، هذا الصبغ مال الشعر راح اسوي لكم اياه اليوم حصرا. هذا الصبغ حصرا اليوم، هو سعره 15، بقى يمكن بس 20 قطعة، بقى بس 20 قطعة. اليوم حصرا راح ابيع لكم اياه ب10، هذا حصرا بس اليوم راح ابيع لكم اياه ب10، لان يعني بعد اريد اصفي اغراضي لانه اريد اسافر. هذا هو سعره 13 دولار، سعره 13 دولار، يعني تدرون بيش؟ تقريبا بال20,000 سعره. بس شي يسوي لك؟ تحطين وياه اكسجين، تخبطينه تحطينه شعرك، شي يسوي؟ يسوي حرير، يسوي الشعر ما يلزم، حرير يخبل. الالوان بس الشقارات، الوانه شقارات، بس كلش حلو اللون، الوانه كلش حلوه. عندنا ثلاث درجات بس كلش حلوة الوانه. اللي تريد بنات تدخل على الخاص، تعطي رقم وعنوان حتى يروح لها. هذني كلها شو اسمه المواد. هذا خل اقول كان هذا ينظم الكوليسترول. هذا اعشاب بنات، هذا اعشاب، هذا ينظم الكوليسترول. ما كل يصعد كوليسترولها وينزل الكوليسترول، هذا ينظم الكوليسترول. هذا هم اعشاب طبعا، مو طبيعي هذا. اذا قلت كان مو طبيعي، مو طبيعي، مو طبيعي. اي حبيبتي، شقارات قلبي، اي شقارات. ليش ما حد يجاوب؟ شنو اسم page البهارات؟ مجدي، هذا اسمه مجدي. شوفي، كتبي بهارات مجدي بالانستغرام يطلع لك، بهارات مجدي بالانستغرام يطلع لك. اي شي بنات تردون، باكجات الشامبو اعتقد عندي قطع، اذا تردون اللي ما تقدر تشتري package تشتري قطعة، اعتقد عندي قطع، يعتقد عندي قطع شو اسمه شامبو، اعطيكم اياهن قطع، يعني اعتقد عندي هذا الصبغ حبيبتي، اعتقد عندي قطعي، عندي قطع شامبو، اعطيكم بس قطع. عبودي، عبودي هنا بغرفتي تلقى اكو بطل شامبو كنت اليوم صورته. شنو هذا مال الشعر؟ خي هذا صبغ. قوم وليدي، اكو بطل شامبو مثل اللي بالحمام، هذا هنا بغرفتي جديد، جيب لي اياه، خل اراويك اياه. اللي ما تقدر تاخذ package تريد بس قطعه واحدة، فهذا موجود. وقفن هسه انا اعطيك اراويك اياه يم الميز، يم الجرارات تلقى اكو بطل شامبو، جيب لي اياه. ليش انت بعد هاي بعد مزارة احسك خانقتي. لا تعبانة خيه، تعبانة. مزارة فدوى اروح لك، عندك منحفي موجود، خل التفاح موجود، حبوب خل التفاح، حبوب خل التفاح. اجا بابا، هلا بابا، هلا بابا، نور بابا بالغرفة. بالغرفة وين؟ نور بابا نور، تو ما نور الدار. ام عبد الله عندك بطل شامبو جيب لي اياه. بطل شامبو؟ اي يما نور بابا اجانا. اي اثنين نجيبهن. هذا بنات شوفوا هذا اللي كانت مالي. بس اكو يعني هذا بنفسجي، اكو بعد الازرق مال القشرة. هذا بنات هذا شوفوا هاي من هنا، خل اراويكم اياه. اللي تريد تسكرن او تقراه، اللي تريد تسكرن او تقراه، هذا من هنا. اللي تريد تسكرن او تقراه، وهاي من قدام هاي هيجي. اللي تريده بنات ابيعن هذا الوحدة، اذا ترجون عندي هواي مفرد منه لان الباكجات راح تخلص. هذا بنات المعالج مال الشعر، هذا معالج الشعر يستخدم كل 10 مرات مرة يتخلى. اكو عندك منحب بس للكرش؟ عندي قولون. لا ماكو، راح تاخذين منظف القولون. انتي مثل اختي، اختي كرش دبه، دبه عندها ما ندري شنو فيلمها، هي ضعيفة وعندها دبه. قلت لها انت من تاكلين بقوليات وما شنو تنغثين؟ قالت لي كلش قلت لها خاب دهاش والله، هو سعره 75 اعطيت اياه، خوات ما بين فايده، بس اذيه الخوات ابد ما بين فايده، بس اذيتهن. قلت لها دهاش هذا منظف القولون، دخذيه شربيه، شربي لك كل يوم حبه من الصبح على رقك، وشوف شلون تخبط لك القولون، تخرط لك بطنك خرط. والله ظلت تستخدمه. استخدمته يمكن 20 يوم مدري اسبوعين. قالت اقول لك لبست الشسمه التنوره، ايه قالت هو كبيرة عليه. قلت ها ايش قلت لك؟ هذا قولون مو كرش، هاي انتفاخ، انتفاخ بس هو تاخذين منظف القولون حتى يخرط لك اياه خرط كله ينزله، يطلع لك هوا، طلع لك هوا. يما يا يما، اوف اوف. بس ساعة تصير بالوحدة واسد البث، لان لا انت النشيطات، لا انت النشيطات ولا انا نشيطة. يما هنا البطل الشامبو 25، بطل الشامبو 25 هذا بس يظل عندك، يظل ضيم، يظل ضيم وظلايم، يظل عندك هواي. والمعالج هذا 35، المعالج هاي مالته 500 ملم، والشامبو.